الله الرحمن الرحيم. من ضمن الكشف، هاي عائلة، هاي وضعيتها، محتاجين لهم صوبة، محتاجين لهم طباخ، محتاجين لهم سخان. وضعيتهم وحالتهم يرثى لها. تشوفون وضعيتهم، هذا المطبخ مالتهم، سنك ما عندهم، هذا وضعهم. محتاجين لهم غسالة. هذا الوضيع، تشوفون هذا وضعهم. السلام عليكم. حاليا احنا منطقة من مناطق الرميثة، عائلة محتاجينهم صوبة، محتاجينهم غسالة، وضعيتهم حالتهم يرثى لها. تشوفون قبالكم اب وام عندهم 6 اطفال، الاب يشتغل بالعمالة، وهذا وضعهم. اهل الخير ما تقصرون ان شاء الله. السلام عليكم. حالة إنسانية تشوفون قبالكم. وعلي كسر هم زيادة من بينهم. سوى مربوط بسلسلة. اي، سلسلة مربوطة. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. حاليا طالعين كشف لعائلة، العائلة سادة ولا الشاب عنده عجز كلوي، وهذا وضعيته وهذا بيته، تشوفون قبال عيونكم. محتاجين لهم صوبة، محتاجين لهم سخان، محتاجين لهم ثلاجة. تشوفون هذا الوضع قبالكم، هذا البيت.